عندنا واحد لاكتيفيتي في لي تيست. شنو هو هاد لاكتيفيتي؟ دونك هنا activité 3, écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper la note d'un stagiaire et afficher après sa mention. Donc تخصصوا واحد الالغوريثم واحد البروغرام اللي غيطلب منك تدخل لا نوت et après غيعطيك لا مونسيون ديالو. مي هاد لا مونسيون غتعطيها selon des tests. شنو هما دي tests؟ Le premier test, la note est-elle inférieure à 10? Oui, donc soit elle est redoublée. Sinon, je vais vérifier est-ce que la note est inférieure à 12, soit elle est passable. Sinon, troisième test, la note est-elle inférieure à la 14, soit elle est assez bien. Sinon, le quatrième test, la note est-ce qu'il est inférieur à la 16, elle bien. Mais il a mal caché le premier, ou le deuxième, troisième, ou le quatrième test. On a un dernier test, la note خاصو يعطيني فيها très bien. Donc امتى غيعطيني redoublé الى لقى لا نوت قل من 10 وامتى غيعطيني باسابل الى لقى لا نوت قل من 12 وامتى غيعطيني اسي بيان الى لقى لا نوت قل من 14 قل من 14 وامتى غيعطيني بيان الى لقى لا نوت قل من 16. مي الى ما لقاش هادو بربعه اش بقينا لو ديرني تيست اللي هو هذا يعني خاصو يعطيني très bien. الوغ نمشيو نديرو لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي. دابور كنبداو بلو نون ديال الالغوريثم. L'algorithme, on a une description, par exemple, mention. Les variables, on a une seule variable, on a la note, d'accord? On a une seule variable, qui est la note, ou le type de la numérique. Début de l'algorithme, d'abord, on a la note, donc on a un message, il y a entrer une note, on a la note. remarquez lire note, lire la variable note, يعني غادي يقرا ليا هذيك لا نوت اللي غندخل انايا. مي غادي يعطيني لا مونسيون سولون كما قلنا دي تيست. شنو التيست الاول؟ سي لا نوت est inférieure à 10 alors afficher redoublé. دونك سي لا نوت الى لقى لا نوت قل من 10 خصو يعطيني هذا لو ميساج. سينون غيمشي لو دوزيام اللي تابعو داكوغ كنديرو سينون وكنتبعوها بالكونديسيون suivante pardon. Donc si la note est inférieure à 12 خصو يعطيني passable. Si la note est inférieure à 12 alors afficher passable. ما لقاش هادي حتى هي كيمشي لو troisième test. Sinon si la note est inférieure à 14 alors afficher assez bien. إلا لقاها قل من 14 خصو يعطيني assez bien. إلا ما لقاهاش كيمشي لو تيست suivant. شنو التيست suivant؟ هو si la note est inférieure à 16. إلا كانت la note inférieure à 16 alors afficher bien. D'accord? Donc le dernier test, sinon afficher très bien. Donc هنايا ما درناش سي. علاش؟ حيت ديجا شرحنا في الاكسل. دونك قلنا الا كان عندي بليزيور كريتير، لو كريتير الاول كندير ليه سي، لو دوزيام كريتير كناخد سي عاد ثاني اخرى سي، داكوغ. مي لو ديرني تيست كنكتبو ديريكتومون لو ميساج اللي غادي مطلوب مني، داكوغ. انا مطلوب مني نافيشي تري بيان، يعني سي اش كدير كتفيريفي لو كان الاول الا لقاتو كتعطيني غودوبلي، دونك با لا بين انها تفيريفي هاد لي تيست هادو لي تحت. الا ما لقاتوش كدير تيست تحت منه لقات عاوتاني لا نوت قل من 12 كتعطيني باسابل وما كتفيريفيش لهادو، داكوغ. بحال الا ما لقاتوش كدير لا فيريفيكاسيون ديال لو troisième تيست، لقاتو كتعطيني اسي بيان يعني بلا ما كتكمل، ما لقاتوش كتكمل كتمشي لو تيست اللي تابعو. لو تيست اللي تابعو هو لا نوت انفيريور على 16 لقاتو كتعطيني بيان. دونك الوغ الا ما لقاتش لا نوت ديالي قل من 12 قل من 10 وقل من 12 وقل من 14 وقل من 16 اش بقى لنا؟ بقى لنا لو تيرنيي ميساج اللي هو هذا. دونك غادي تكتب ليا اوتوماتيكمون غتكتب ليا تري بيان، داكوغ. لاحظوا معايا هنا في التيست كنديرو ديما سي الوغ، سي لا كونديسيون ديالي كنديرو اونتر بارونتيز الوغ وكنقول له لو ميساج اللي مطلوب مني نافيشي. سينون عرفت كندير سي، ما كنجيش ديريكتومون ندير سي، نو كندير سينون وتحت منها سي، داكوغ. وملي كنكمل بيان سور خاصني نسد هاد لي سي هادو، داكوغ. حيت كل سي خاصني ندير لها فان سي ديالها باش كنسد فان سي. دونك فان سي الاولى، فان سي الثانيه، فان سي ديال التروازيام تيست وفان سي ديال لو كاتريام تيست، داكوغ. عندنا 4 ديال لي تيست، عندناش 5، 4 ديال لي تيست حيت لو ديرني قلنا ما كنديروش لنا تيست، كندير ديريكتومون لو ميساج تري بيان. وملي كنكمل البروغرام ديالي بيان سور كندير فان. فوالا هادي هي لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي.